إذ أصدرت منظمة الصحة العالمية تحذيرا بشأن مجموعة أدوية للسعال ملوثة مصنوعة في الهند تم رصدها قيد التداول في جزر مارشال وميكرونيزيا. فقد حذرت المنظمة من أن عينات تم اختبارها من شراب جيوفنسين تي جي لعلاج السعال تصنعها شركة كيوبي فارماشيم ومقرها ولاية البنجاب الهندية أظهرت كميات غير مقبولة من مركبات كيميائية سامة للبشر. يأتي التحذير الأخير بعد عدة شهور من ربط منظمة الصحة العالمية بين أدوية السعال الأخرى المصنوعة في الهند ووفيات الأطفال في غامبيا وأوزبكستان. كانت المنظمة قد أصدرت تنبيها عالميا في أكتوبر الماضي بشأن أدوية للسعال يحتمل ارتباطها وفق المنظمة بوفاة 66 طفلا في غامبيا. وتعد الهند موردا عالميا للأدوية وتوزع منتجاتها في أنحاء مختلفة من العالم.